لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. أهم 20 اقتباس من كتاب كيف تتخلص من القلق وتبدأ حياتك. 1. إذا أردت جمع العسل، فلا تركل خلية النحل. إذا كنت تريد الحصول على نتائج إيجابية من الآخرين، يجب أن تتعامل معهم بلطف وتفهم، وليس بالقسوة والنقد. فالكلمات الطيبة واللطف يمكن أن تحقق ما لا يمكن أن يحققه الغضب والتوبيخ. 2. إن الكثير من مشكلاتنا تأتي بسبب قلقنا على المستقبل، بدلا من أن نعيش في الحاضر. إن التفكير المفرط فيما قد يحدث في المستقبل يعوقنا عن الاستمتاع بالحياة الآن. لذا، يجب علينا أن نركز على اللحظة الحالية ونعيشها بكل تفاصيلها، دون أن ندع المخاوف والقلق يعكر صفوها. 3. الرضا يولد السعادة، أما الطمع فيولد القلق. إذا كنت تسعى دائما للحصول على المزيد، ستظل دائما غير راض عن ما لديك، مما يؤدي إلى شعور دائم بالقلق. بينما إذا تعلمت أن تكون راضيا بما لديك، ستجد السلام الداخلي والسعادة. 4. لا تتكهن بما يمكن أن يحدث، بل تعامل مع الواقع. الكثير من الأشخاص يقضون وقتهم في التخمين والتفكير فيما يمكن أن يحدث في المستقبل، مما يزيد من قلقهم وتوترهم. بدلا من ذلك، يجب علينا أن نركز على الحقائق والوقائع الموجودة أمامنا ونتعامل معها بشكل عقلاني. 5. عش في حدود يومك، ولا تنشغل بالغد. إن القلق حول ما قد يحدث غدا لن يغير من الواقع شيئا، بل سيزيد من التوتر والضغط النفسي. لذا، يجب علينا أن نركز على اليوم ونعيش كل لحظة فيه بكل تفاصيلها، دون أن نسمح للمخاوف حول المستقبل أن تسيطر على حياتنا. 6. التفاؤل هو مفتاح الحياة السعيدة. إذا كنت تنظر إلى الجانب المشرق من الأمور، ستجد أن الحياة تصبح أكثر سهولة وسعادة. إن التفاؤل يساعدنا على تجاوز الصعاب والتحديات، ويمنحنا القوة لمواجهة المشاكل بثقة وإيجابية. 7. القلق يأتي من الخوف من المجهول، فلا تخفي. إن الخوف من الأمور التي لا نعرفها أو لا نستطيع التحكم بها هو مصدر كبير للقلق. لذا، يجب علينا أن نتعلم كيف نتعامل مع المجهول بثقة وهدوء، وأن نؤمن بأننا نستطيع التغلب على أي تحدي يواجهنا. 8. تجنب النقد، ولا تنتقد الآخرين. إن النقد السلبي يؤدي إلى زيادة التوتر والقلق، سواء كان ذلك النقد موجها للآخرين أو لأنفسنا. بدلا من ذلك، يجب علينا أن نتعلم كيف نتحدث بلطف ونعبر عن آرائنا بطريقة بناءة وإيجابية. 9. الأشياء التي تقلقك اليوم، قد تنساها غدا. إن الكثير من الأمور التي نشعر بالقلق حيالها تتلاشى مع مرور الوقت، وتصبح أقل أهمية مما كنا نعتقد. لذا، يجب علينا أن نتذكر دائما أن القلق لن يحل مشاكلنا، وأن الوقت كفيل بتخفيف حدة الأمور. 10. تعلم كيف تتغاضى عن الأمور الصغيرة. إن التركيز على الأمور الصغيرة والتفاصيل غير المهمة يؤدي إلى زيادة القلق والتوتر. بدلا من ذلك، يجب علينا أن نتعلم كيف نتجاوز هذه الأمور ونركز على ما هو أكثر أهمية في حياتنا. 11. إذا كنت تريد تغيير الآخرين، فابدأ بنفسك. إن محاولة تغيير الآخرين قد تكون مصدرا كبيرا للقلق والتوتر، ولكن إذا بدأنا بتغيير أنفسنا وتصرفاتنا، سنجد أن الآخرين سيتبعون مثالنا بشكل طبيعي. 12. القلق هو مضيعة لوقتنا الثمين. إن الوقت الذي نقضيه في القلق يمكن أن يستخدم بشكل أفضل في تحقيق أهدافنا وتحسين حياتنا. لذا، يجب علينا أن نتعلم كيف نتجاوز القلق ونستغل وقتنا بشكل إيجابي. 13. السعادة ليست في الحصول على ما تريد، بل في الرغبة بما لديك. إن الرغبة المستمرة في الحصول على المزيد تزيد من القلق والتوتر، بينما الرضا بما لدينا يجعلنا نشعر بالسعادة والسلام الداخلي. 14. تذكر أن الغضب لا يولد سوى المزيد من الغضب. إذا تعاملنا مع الأمور بغضب وانفعال،
سنجد أن الآخرين يردون بنفس الطريقة، مما يزيد من التوتر والقلق. لذا، يجب علينا أن نتعلم كيف نتعامل مع المواقف بهدوء وصبر. 15. إذا أردت تغيير الآخرين، فابدأ بنفسك. إن محاولة تغيير الآخرين قد تكون مصدرًا كبيرًا للقلق والتوتر، ولكن إذا بدأنا بتغيير أنفسنا وتصرفاتنا، سنجد أن الآخرين سيتبعون مثالنا بشكل طبيعي. 16. لا تتكهن بما يمكن أن يحدث، بل تعامل مع الواقع. الكثير من الأشخاص يقضون وقتهم في التخمين والتفكير فيما يمكن أن يحدث في المستقبل، مما يزيد من قلقهم وتوترهم. بدلاً من ذلك، يجب علينا أن نركز على الحقائق والوقائع الموجودة أمامنا ونتعامل معها بشكل عقلاني. 17. عش في حدود يومك، ولا تنشغل بالغد. إن القلق حول ما قد يحدث غدا لن يغير من الواقع شيئا، بل سيزيد من التوتر والضغط النفسي. لذا، يجب علينا أن نركز على اليوم ونعيش كل لحظة فيه بكل تفاصيلها، دون أن نسمح للمخاوف حول المستقبل أن تسيطر على حياتنا. 18. التفاؤل هو مفتاح الحياة السعيدة. إذا كنت تنظر إلى الجانب المشرق من الأمور، ستجد أن الحياة تصبح أكثر سهولة وسعادة. إن التفاؤل يساعدنا على تجاوز الصعاب والتحديات، ويمنحنا القوة لمواجهة المشاكل بثقة وإيجابية. 19. القلق يأتي من الخوف من المجهول، فلا تخفي. إن الخوف من الأمور التي لا نعرفها أو لا نستطيع التحكم بها هو مصدر كبير للقلق. لذا، يجب علينا أن نتعلم كيف نتعامل مع المجهول بثقة وهدوء، وأن نؤمن بأننا نستطيع التغلب على أي تحدي يواجهنا. 20. تجنب النقد، ولا تنتقد الآخرين. إن النقد السلبي يؤدي إلى زيادة التوتر والقلق، سواء كان ذلك النقد موجها للآخرين أو لأنفسنا. بدلاً من ذلك، يجب علينا أن نتعلم كيف نتحدث بلطف ونعبر عن آرائنا بطريقة بناءة وإيجابية. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.